قرر بعد كده هنبيعه بكام. هنبيعه بكام دي فيها عوامل كتيره جدا. النهارده انت لو جديد لسه في السوق، مش معقول هتروح تبيع او هتحط سعر اعلى من السوق. على الاقل هتبيع بنفس سعر المنافسين، لان انت لسه جديد في السوق، الناس ما تعرفكش، لسه عايز تعمل حركات بيع كتير. واحيانا كتير بنلاقي ناس خلاص، يعني مثلا المنتج ده سعره بيتباع على المنصه ب 120 حاليا، تلاقي الناس بتبيعه، او انت مثلا بايع جديد بتبيعه وبتنزل تبيعه ب 119. ليه بتبيع ب 119؟ عشان تبدا تجيب طلبات عليك، تجيب اوردرات، يبدا المتجر عندك يشتغل شويه، بعد كده بعد ما تاخد ارضيه وتاخد توكيمات بعد كده تقدر ترفع سعرك شويه. في نقطة تانية مهمة، وإن أنت مش معنى إن أنت بتبيع مثلا ب 125 وفي مورد تاني بيبيع ب 120 إن هو هيبيع وأنت مش هتبيع، لا. أمازون ما بتشتغلش بالشكل ده. أمازون منتجك اللي ب 125 هتوريه المشتري، ومنتج أبو 120 هيشوفه مشتري تاني. ولعلمك كل واحد فيهم لما يدخل ممكن ما يشوفش التاني، يعني ما يشوفش خيار الشراء التاني اللي موجود ده، يظهر له بتاعك أنت وما يظهرش التاني لو أنت مثلا عامل إعلانات.